بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان الله العظيم الذي ليس له ثاني الباقي الباقي على الأبد فما سواه فاني أحدى جبل الأبصار وتجلى على القلوب فهو البعيد ومضي بعده فريقين فقال هو الليل وها هؤلاء ولا هو للنيران ينزل الأمر في كل لدي السماء الدنيا فينادي أين المستغفر من ذنبي يتلو قرآن نور محمد اللهم صل على محمد صل عليه أين الذي أتوني لكشف ضره فأنا الذي أجيب ذات المضطر إذا دوني يقول ما تبارك وتعالى يا جبريل وجل فلاني فإني أحب أن أسمع صوته إذا اذكروا ولا نساني ويستعين مسكي على عصياني يقول الله تبارك وتعالى سبحاني ما أعظم شأني وما ألمني على ما وإلا أسألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني اللهم صل وسلم على رسول الله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لمالك الذي لم يتميز في ملكه وزيرا العالم الذي لم يجعل بما دبر مشرا القاهر الذي جعل بك ضعيما قهورا الخالق الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا الحاكم الذي يفعل ما يشاء بأمره كان قدرا مقدورا الواحد الذي تنزه في وجودي شبيه ومثيل وتكدس في ملكوتي أن نظر وأوضع على ربوبية كل منهج وسبيل وأنا أرى على وداهيتي كل برهان ودليل محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. طبيبا قبل ان يخلق خلقا وشهادة لاصطفائه. وما انزلنا عليك القران تكذيبا. خلقا في الخير الارض والشرقا فلا تزال مناقب تعلو على المراقب كل وترقا. ما شاء الله. وطلع من برج عزيز كمال قدر الشمس وقمر منيره. وملأ قلبه وملأ قلبه من لدن عزة وحكمة وخطوة على رأفة للمؤمنين وشرفوا لي مكان للناس غير أمة أقرئ عليه من عناية لباسن ما يدعو عزما وجعل بينه وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا ورفع لواءه تحسينه فأسلم بأمري وأثمني نعمته عليه فجرى ذات صدري وكرمه على صقر الملا في ذكري وأيده بالملائكة وبالمؤمنين وبالنصر وفتح له وجعل من لدنه سلطانا نصيرا وشرف بمالد البيت والركن والمقام وزمزم والنبيل بالسفر نور محمد صلى الله عليه وسلم.
سورة موسى الكريم وجعله نجاة حين توسل بنبيا يا ليل فنبدا على رفعتي قوله تعالى في كتاب العزيز الحكيم اعوذ بالله من الشيطان وقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما انتم رسوله وجعله قبل خلق العالمين نبيا ورسولا وزاده على عباد الذين اتبعوا تكريما وتكريما وتبجيلا
I'm
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كنت نبيا وآدم بين الماء والطين وروي عن وكلمة الله تعالى علي أنه قال لما خلق الله تعالى آدم عليه السلام